وكأنها يعني les enfants ما يعيطوا شوية بزاف بصح we don't have يعني choice. Anyway, so نتفكر très bien كان عندي واحد لا بلاتفورم دو ريكروتمون حطيتها هنايا بعدا كوم فافوري هنايا في لا بار دي تاج. chaque jour c'était comme une routine pour moi ندخل نشوف quelles sont les offres d'emploi. من الاخر كنت حاطه لا ريجيون برك تما في الفلتر جو في فو مونطري من بعد لا ريجيون تاعي برك جيتي كنت متقبله لاي يعني اعلان ولا peu importe le domaine peu importe la spécialité bon je peux pas faire toutes les spécialités باينه باللي مي كاين عفايس نقدر نكون بليك انا جو سوي كومبيتونت فيهم تما نقدر نديرهم تما هاد الخدمه ما تجينيش صعيبه. Très bien. Alors هنايا aujourd'hui حنهضروا شويه الشوماج والخدمه ولا كيفاش نقدر نلقى خدمه. La première des choses c'est que je vais donner un certain titre ولا نكتب هكذا نكتب كيفاش نلقى خدمه نورمال ولا les moyens ولا الطرق pour trouver du travail. ما نسهلوها على عملنا pour trouver du taf. Pour trouver un job par exemple. Un job. نولي خدام على روحي. Parce qu'à un moment donné ça devient un traumatisme ou là je sais pas. Plus الواحد يقعد فارغ plus bon سقسو نجرب. Alors pour trouver du travail هي سهلة وماشي سهلة. D'accord. كاين كاع les moyens pour trouver on va dire que y a les moyens تما كاين عفايس طرق نقدروا نلقاوهم باش نلقى انا خدمه ما قعدتش شومور. alors la première à mon avis c'est le réseautage. et دوك تقولوا لي شنو الريزوطاج هضرنا عليها ديجا في لينكدين وقلنا بليك لا فوا باسي بليك نقدر نلقى خدمه باللينكدين. OK donc la première des choses je vais faire ça. La première des choses, c'est bien le réseautage. وش معناها le réseautage? C'est les membres de la famille. C'est les amis. Camarades de classe. علاش نقول لكم هكا amis camarades de classe? Parce que la recherche فاش غلط تاني نسيت لا. Parce que la recherche du travail ما تجيش كي نكمل قرايتي. Si je suis quelqu'un qui a de l'ambition وعلى بالو واش حيدير. Bon, c'est pas facile, mais je sais بلي انا كي نكمل قرايتي après licence après بالك ما نحبش نكمل université نحبس في الباك ولا ما نحبش نحبس في الباك ندير تكنيسيان سوبيريور ولا نروح ندير كاش حرفه ولا نكمل ماستر ولا نكمل دكتوراه ولا ندير انجينيور ولا ايتترا ماجستير اي تو على بالي بلي جو في chercher du travail على بالي شغل انا من الاول على بالي اختارت مع الحياة هذه شغل ما نسناوهاش ولكن دي فوا جو سي من بعد كي تلحق هذيك اللحظة هذيك خلاف. دونك فامي امي كاماراد دو كلاس واش نزيدو تاني اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك علاش هادي تو سامبلومون كي ندير معارف كي ندير صحاب كي ندير صحابات كي ندير كاماراد دو كلاس. علاش كاماراد دو كلاس تعيبات تاع بونجور بونسوار ولا قريتو شويه ولا سلف لي كاي ولا عندكم اون سيغتين كونيسونس اون سيغتين ليزون بيناتكم. دونك غدوه من غدوه يكون على بالو ولا تكون على بالها بلي تحوس على خدمه وتعرفك وتعرف لي كومبيتونس تاعك ايا elle va te contacter ولا هي quand elle va créer quelque chose un small business ولا une start-up راح تعيط لك قال هاد البنادم كان يقرا معايا كان الله يبارك في الانيماسيون كان الله يبارك في الديفلوبمون كان الله يبارك في création de contenu كان الله يبارك في الديسان في الخياطه في etc. donc le réseautage ça sert. بصح واحده اخرى لا فامي على بالهم بلي غير كيما كملت قرايتهم كاين بزاف اون فامي توت اون فامي عندهم اون بيتيت شركه ولا اون غون شركه ما يهمش يقول لك انت غير تكمل الخدمه انا نسحقوك فاي. دونك اون تو بور تو نقدر نسميها ريزولطاج نقدر نسميها معارف هي ما فيها والو معارف. اوكي تدخل معرفتك سي تو تافي نورمال بنادم يفي بليس كونفيونس ا سيت بيرسون ابري ميم سي دخل معرفه لا بيرسون اللي راهي دخلت تخدم elle est dans le besoin de travailler donc ça diminue un peu le taux de chômage بمعنى راح ينقص بزاف نسبه
البطاله. تري بيان، عندي لا فامي لي زامي كاماراد دو كلاس ايتترا. هادي تمشي بالدرجه الاولى صراحه. حتى دوكا بون نديرهاش هكا، هذا اللغط تاعها تمشي بالدرجه الاولى. علاش؟ الريزوطاج، المعارف، ليكيب، سي تري انتريسون. انا واحد معايا امي فيسبوك ولا في انستغرام، جامي بيان نعرف واش يدير هكا باش غدوه من غدوه بالك نسحقو، بالك نقصدو. فوايي شغل نقصدو ماشي نسحقو دون لو سونس جو بروفيت دو لا بيرسون، مي نقصدها زعما على بالي بليك هذاك بنادم عنده يعرف يصور. غدوه من غدوه نقصدو باش يدير لي نسحقو بوغ ان سارتان بروجي ولا ميم بوغ ان انيفرسير ولا فوايي شغل. كاين عفايس تقدروا تخدموا ما بيناتكم ما بعضياتكم. سكي بيان في هذا لو كا سي نقداش نقدر نعرف جيلارجي مون ريزوتاج. بون كاين ريزوتاج لي جو بو كريي ا بارتير دو لينكدين، il est fait pour ça. فهمتوني شغل ماشي لازم نقرا معاهم باش يعرفوني. الوغ سوا نقرا مع عباد يكون عندي اي سيغتان انفورماسيون عليهم وعليا، شغل اون بارطاجي كلكو انفورماسيون. نقدر مام على بالي بليك هذا عنده نقصدو قال فوالا على بالي بليك نتوما عندكم شركه انت ما خدمتش فيها بصح اسك سي بوزيبل تقول لي كيكونوا يحوسوا على خدمه. فو فويي سي فوزاب، سي تري تري فوزاب، ما فيها والو ما فيها عيب. بس كاين يحشموا يديروها كاين لا. الوغ لا فامي قلناها، لي زامي ما بيناتهم على بالهم شغل ديجا هما يحوسون مع بعضياتهم. او لقى خدمه يبعث كاع لصحابو، اي لقات خدمه تبقى كاع صحاباتها. مي نتايا لازم ولا نتيا لازم تكوني مفتوحه متقبله. قال فوالا جو شيرش دو طرافاي بلا ما نتشرط بزاف، ومن بعد ساعدتني ما ساعدتنيش الله يسهل. داكا كاماراد دو كلاس ولا نقدر جو بو يعني كلوب، لي كلوب سيانتيفيك ولا كولتورال ولا لي اسوسياسيون. فهاد نديرو اسوسياسيون تانيك راح تعرفوا ماشي غير عباد بزاف. درت ماشي غير عباد بزاف. الوغ هادوما سو سون دي اورغانيزاسيون ان بوت نون لوكراتيف. لو بارطاج فيه يكون plus que plus c'est pas possible parce que علاش العباد اللي تلقاهم dans un club scientifique dans une association. انا نهضر على دي كلوب اسوسياسيون خدامين ماشي تاع البروفيت، ماشي تاع البروفيتاج بصح كاين اللي يدخلوا باش يدخلوا هكاك برك باش يقولوا بلي كنت في كلوب سيانتيفيك ويديرها في السي في ويربح بها اي تو. نو مي سي دي بيرسون خدامين تلقاهم النيه تاع البينيفول النيه تاع الفولونتاريا فيهم، تما ما يبخلش عليك جامي لا يبخل عليك بارطاج دانفورماسيون. تري بيان. الوغ لا دوزيام دي شوز سي كانا نشقى كملنا الريزوطاج. لا دوزيام دي شوز سي لي بلاتفورم. بون هي لا دوزيام دي شوز سي با لي بلاتفورم هما ما باش كيفاش نعيط لها نقول ديبو هكا ديبلاسمون plus dépôt. هنا accent circonflexe. très bien. هادي دوزيام، هادي تاني تمشي بزاف ولكن ماشي المليحه. وشنو في هادي ديبو اي ديبلاسمون سي كو شنو نحكم استيوس. جي ان امي دارها والحمد لله لقى خدمه. الوغ سي كوا سي كو الوغ خاو هادو تاني سا مارش بور ستاجا. اي باي ذا واي نزيد لكم حاجه قبل هنايا اسوسياسيون اي ستاج براتيك. الوغ ستاج براتيك على واش زدتها هنايا باسكو كي دير ستاج براتيك تتعرف على عباد، تولي عندك معرفه ماشي معرفه نرصف معرفه، تولي تعرف عباد يخدموا في هذيك الشركه. نحكي لكم حكايه. كاين واحد البنادم كان البوت ديالو يخدم في هذيك الشركه، il faisait tout pour sympathiser avec les gens. سي تو تافي نورمال. بنادم شاطر عارف يخمم او فيغ ا مزور لو طون اللي يكمل قرايتو باسكو هاديه وقتاش نديروها سي كو بنادم يكون كسايري. بنادم هو اللي يعرف بزاف عباد، هما اللي ما تلقاهمش عندهم بروبليم، عندهم سيغتان سوسي مي ماشي في الشوماج ايتو باسكو على بالهم بلي كانوا يقصدوا هما حلوين وكسايريين. سي دي بيرسون يقصروا، لي بيرسون يقصروا عندهم بزاف دي كونيسونس. دونك ستاج براتيك وشنو سي كو ندير ستاج مده معينه، هو تربص في شركه معينه في الاختصاص ديالي. كي ندير هذاك لو ستاج براتيك ديالي ولا كي ندير فورماسيون تانيت فورماسيون يعني بعيد شويه على التخصص ديالي. داكا بارابور او فورماسيون. دونك نزيد لكم ان بوين تري امبورطون بارابور ا سا.
هادو تزيدوهم هادو كاع يعني اسوسياسيون كلوب ستاج لي فونكسيون واش ديروا في الكلوب واش ديروا في الاسوسياسيون تزيد لكم بزاف السي في نهار السي في نهضروا عليه هذا ستاج براتيك عندي ستاج تاع 3 جور 4 جور jusqu'à 15 جور هادي كورت دوري ولا لونغ دوري كاين ستاج هكا وهكا الوغ بور لي ستاج براتيك تعرف الريسبونسابل تاع اللابوراتوار لانجينيور اللي تماك تدي معاه كونتاكت قال انا مازال لي عام نكمل اذا كاش ما يبانكش خدمه ولا ماذا بيا جي ادوري الخدمه معاكم فورماسيون هاديه زعما واحد يحب يدير فورماسيون هو خاطي فوتوغرافي خاطي ديزاين خاطي دي باتيسري خاطي خياطه زعما لا سبيسياليتي تاعو بصح يحب داكشي دونك يفي اون بيتيت فورماسيون في جمعيه ولا في كيف في اسوسياسيون ولا في كشافه ايتو يعرف تاني عباد فوايي دونك بابا يكمل في هذا الشيء ولا يعرف عباد بالك ديجا خدامه في هذاك الشيء فهمتوني زعما وحده تكون تخدم ادمينستراسيون ياخذ حبت دير غاطو تتعلم غاطو واحده ايتيديون راح تحب تعلم غاطو قصرت معاه قال لها نخدم في ادمينستراسيون وين هاد الشركه دير معاها كونتاكت كابا ما في البوس ما في التران سي فوالا تعرفوا عباد فات كونيسونس افيك دي جون او كاباب من تما عباد بزاف ماشي واحد ماشي زوج بداو يخدموا هكايا بريف هنايا قلت لكم alors par rapport aux formations قبل ما ننسى vous allez voir je vais vous donner une astuce en étant étudiante surtout خطرت على خطرت ادخلوا اضربوا طلة في لي بلاتفورم دو ريكروتمون علاش اني بلاتفورم alors ضربوا هاد لو بوين troisième بوين ضربوا طلع على لي بلاتفورم دو ريكروتمون واش نلقى في لي بلاتفورم دو ريكروتمون نلقى تو سامبلومون لي زوفر دومبلوا اوكي هذوك لي زوفر دومبلوا راح يوروا لي كال سون لي زامبور لو بلو ريشيرشي كاين على بالكم بلي يوزيتيليز لي بلاتفورم دو ريكروتمون بور شوازير لا سبيسياليتي اللي يقراوها كاين يستعملوا المعارف قالوا حنا عندنا شركه تاع السيمان في دارنا بلا ما نعي راسي ونعي روحي باغ دو طون على بالي بلي غير نكمل قرايتي نخدم عند دارنا في الشركه ديالك دونك هما واش يسحقوا دونك نقراو واش يسحقوا الشركه تاعنا فهمتوني الوغ هنايا لي فورماسيون جو لا لي ا بلاتفورم دو ريكروتمون دونك ندخل انا دوك البلاتفورم دو ريكروتمون لا بلوبار دي زوف دومبلوا الاغلبيه RH HSE كاين donc on va voir donc انا نقول la RH c'est trop demandé le délégué médical c'est trop demandé vendeur en pharmacie كاين في سك donc انا مادامني étudiant يكذب عليك تكون étudiant عندكم واحد الفراغ وقت الفراغ مالغري القرايه مالغري ستريس اي تو مي كاين فراغ كاين ماشي كي واحد كيكون خدام امبوسيبل 8/4 impossible mais c'est pas possible mais c'est très difficile c'est voilà. Alors, formation qui est une plateforme de recrutement. En étant étudiant, je trouve quelles sont les formations, quelles sont les offres d'emploi, les كاينين بزاف. Je crois directement نحوس المارشي واش راه يدوموندي. إذا راهم يدوموندي une certaine spécialité, إذا قدرت نديرها ولا c'est une formation en plus كيما HSE. اللي ما يقراوش كاين يديروا une formation عند إيفاكت 12 مليون صح هذيك فريمون شغل وقع الاكسبير ولا نسيت اسمها HSE. QHSE ماشي HSE برك كاين عفسه اسمها سي بلو غرادي وهذيك زعما يلقاو خدمه ديريكت جينيرالمون واش على بالي سيك لا بيرسون اللي دارت لتما فورماسيون لقات خدمه ديريكت بريف هادو بلاتفورم دو ريكروتمون دوك نهضر عليهم هضرنا على الريسوتاج تري بيان ديبلاسمون اي ديبو وشنو هي ديبلاسمون اي ديبو نشوف كاع الشركات كاع لي كومبلكس كاع لي زونتربريز لي في لا ريجيون تاعي ولا انا وين نقدر نخدم الماكسيموم انا نقدر نخدم في هاد لا ولايه ما نقدرش نخدم في ولايه واحده اخرى كاين عباد يقول لك لا انا جو بو مديبلاسي لولايه واحده اخرى كاين يقول لك انا زوج ولايات 3 ولايات تسمى انت تحدد المنطقه التي تستطيع التنقل للعمل فيها كل واحد لي كونديسيون تاعو كل واحد لونطوراج تاعو اسكي يتقبل ولا لا باش نهضر على كل واحد يعني كان عندهم لا فامي كان etc دونك ديبلاسمون يدي واش ندير جو برون مون سي في je prends mon CV si c'est possible lettre de motivation
lettre de motivation ونسهل ونبدا يا ربي بسم الله. Voilà, qu'est-ce que je fais? Alors, je prends mon CV, عندي واحد نقولو عندي 20 خاو 20 ونورمال. كاين 21 نلقاو خدمه، 25 نلقاو خدمه، سنتيم سيفي على حطيت من سيفي. اذا يعني اني سير بليك فت السون سيفي حطيته هادي سير bon j'ai déplacement plateforme de recrutement je l'ai fait pour le dépôt de déplacement j'ai déposé واحد ل 10 هكذاك. mais وشنو c'était hors mon domaine je la région اللي قدامي parce que j'avais d'autres buts d'autres objectifs. donc par exemple واحد درت استخلاف. bon ما درتش استخلاف، ما صحتليش ندير استخلاف، ولكن باش خطره ولا غير عجزت، هذه باش نقول لكم باش عجزت على واحد العفسه. ايوا انا غير دخلت قالت لي دوماج، قالت لي هذا وين تماك شغل غير كيما برك هاد لا بيرسون انا كومونسي استخلاف. قلت لها معليش، واش قلت لها معليش تكتبت لها لا بيرسون juste après سبحان الله une personne m'a appelé d'accord. bon ماشي استخلاف بصح قريب الاستخلاف. très bien. alors je prends mon CV, lettre de motivation plus lettre de motivation si je veux plus واحد 20 à peu près ونروح. je détermine هنا ماشي je peux pas utiliser je détermine. alors les régions نكتب هكا les régions région وين نقدر je me déplace et نخدم. d'accord. عرفتي واحده اخرى alors من هذه وين نقدر je me déplace et نخدم جيدونتيفي كاع الشركات اللي جايين في هذيك المنطقه. انا نكتب بالعربيه معليش منطقه. جيدونتيفي كاع هذيك الشركات اللي في هذيك المنطقه ونكتبهم وندير اوردر داكا ونروح كيما حنا نقولوا بالعاميه نكرع الصح تاعي سي فري. bon j'ai déposé plus de 10 هذا فين فكرت j'ai déposé dans autre truc سما واحد 12 13 اذا مانيش خايفه نكذب اذا ما نسيتش. donc كي كرعت c'est vrai que loin de ma spécialité mais quand même je me suis déplacée وشقيت ما فيها والو. عيطولي ما عيطولش سي با غراف. تعلمت كيفاش نهضر، تعلمت كيفاش نتعامل مع الولد. كيفاش نقولوا تعقنت. لا دوزيام فوا عرفت كيفاش نهضر. تروزيام فوا عرفت بلي من الاكسبيريونس الاولى والدوزيام لارغومون اللي مديتو ماشي هذا هو. وانا رايحه في الطريق نشوف وشنو هما العفايس اللي لو كان درتهم اوترومون، وشنو هما العفايس بالك اللي زدتهم في السي في ولا داروا لكم رومارك هذاك الريكروتور ولا هذاك المدير ولا ايتترا. فهمتوني؟ دونك شاكا كان يشوف واحد الله يذكره بالخير قال لك كيكون ريكروتمون بوستولي ما تحاولش تفهم. ما تحاولش تفهم فيها شويه هضره بصح ما تحاولش تفهم. يقول لك انتروتيان باسكو هو الصح الكونتاكت الاولاني. بوستولي با امبورط لا سبيسياليتي. المهم انت ما راك خاصو اذا عيطوا لك انتروتيان ماك خاسر والو. ربحت انتروتيان، ربحت اكسبيريونس، ربحت une certaine formation. d'accord très bien. j'ai identifié كاع الشركات اللي جايين في هذيك المنطقه اللي انا قادره نخدم فيها ولا الولايات اللي قادره جو مو ديبلاس فيهم. ندير نهار. je sais que des fois c'est difficile de faire tout ça en une journée 2 jours 3 jours. المهم واحد ما يعجش ما يديرش يقول معليش قريب نلقى خدمه. وكي قريب تلقى خدمه تحسوا بليك تخرج باسكو تستاهلوا. واحد اللي فوالا يدير من قلبه ويلوز و دي فوا ça marche pas parce que ça demande autre chose. ربي يكتب لكم حاجه خلاف ودوك نلحقوا لها. جو مو ديبلاس اي نخدم. جيدونتيفي كاع الشركه اللي جايه في هذيك المنطقه تاعي هذيك في هذيك انا درت في هذيك المنطقه. دونك انا على بالي ندير ايتينيرير. لازم نكون بنادم اورغانيزي. عندي الكارني تاعي، عندي ولا تليفون تاعي، كل واحد كومون يسون اليزا. عندي لي نوت تاعي قال فوالا هاد الشركه جايه هنا تسمى هذه الاولى هذه دوزيام تروازيام هذه لي سي في تاعي مات موتيفاسيون ستفهم بيان. وي كلش مستف ماشي تقعد تبهديله. كلش نستفهم بيان. عندهم اذا حبيتوا ديروا سو شوميز ولا كلش مرتب كلش نقي كلش اتونسيون. انا وحده ما نقبلهاش سي في مكرفص
Très bien. Alors, mais il faut savoir comment faire un CV, une lettre de motivation. Ça, c'est très intéressant. نقدر تكون تروح déposer. زعما par exemple, راك حاب دير استخلاف. En même temps, راك حاب تخدم سبيسياليتي تاعك. داكور سبيسياليتي تاعك زعما نقولوا محاسبة. كاين هاد الشركة يسحقوا ولا ما يسحقوش، ديفو ما يسحقوش، لازم انت تشقى وبالك ما يسحقوش يخلو يلقاوك. واش ندير؟ عندي دوسي تاع الاستخلاف وحده بلوتو دوسي تاع الاستخلاف باسكو سي ان دوسي ليت دو موتيفاسيون تاع استخلاف وحده والسي في تاع الاستخلاف وحده فهمتوني والسي في تاع المحاسبه وحده سي ريلاتيف جو نقول السي في لي ريلاتيف على سبيسياليتي بمعنى السي في تاع المحاسبه اذا حبيت ندير انا فوتوغراف حبيت نخدم في كاش ستوديو ولا نروح ندير سي في سبيسيال فوتوغرافي فهمتوني تري بيان الوغ بلاتفورم دو ريكروتمون لحقنا للصح بلاتفورم دو ريكروتمون سي قاعد في داركم وتحوس المهم تكون عندك ان موتور دو ريشيرش و ان واش نقولوا بيسي ولا تليفون ولا جبت لكم كاع لي موتور دو ريشيرش الوغ parmi لي بلاتفورم دو ريشيرش دو ريكروتمون ولا ريشيرش دو ترافاي وين نلقاو لي فيهم لي زوف دو ترافاي الوغ عندي انا ديجا عندي لي ريزو سوسيو جو بو با لي نو انا نقول لكم حاجه ندير هكا ريزو سوسيو وحدهم لي ار اس لي ريزو سوسيو كيما وشنو كيما فيسبوك كيما انستغرام ريزو سوسيال بروفيسيونيل هو لينكدين لينكدين وشنو تاني جو سي با بور انستغرام بور تيك توك بون كاين اللي يخدموا في تيك توك عادي جو سي با انا نقول تلقى خدمه في تيك توك والله لا ادري هذه جو سوي با سور مي جو سي كو فيسبوك انستغرام جي ديجا يو افير ا سا شبيه bref Instagram par exemple اختار j'ai postulé pour un هكا انستغرام j'ai postulé pour un offre d'emploi اللي لقيته وين لقيته في انستغرام في ستوري فيسبوك ايوا فيسبوك شكاين وين منيتا داك نفتح لكم فيسبوك الوغ فيسبوك ما درت والو حكمت لا غوشا شنو درت 1001 جوب هايليك اعلان هايليك شعلنا فيتامين اعلان توظيفي قناه دوليه انا صحفي محرر مقدم نشر اخبار زيد نحفظ السلام عليكم ان شاء الله راكم بخير اموراتكم مليحه عون تجاري مراقبه المكلف بالزبائن شروط نانينا صباح الخير بون docteur en concours régional vers une formation en recrutement contrôle circulation aérienne شتو هاملك ما درت عليه النظام الاجتماعي انستغرام كيف تلقاو دي كونت سبيسيال هادشي بصح فيسبوك كثر بس كاين دي جروب نسيت واحد الامبلوا دي زاد امبلوا تيك امبلوا دزاير امبلوا دونك اوفر d'emploi sur Facebook vraiment هايلي responsable de vente en ligne cadre comptable نادي تفتح لي سوبر vous voyez vendeuse en ligne تقدروا vous pouvez utiliser le hashtag الخاوه hashtag il est fait pour ça d'accord نقدر ندير offre d'emploi Algérie c'est rien en fait quand une coordinatrice offre d'emploi Algérie وانا نحوس دي publications تاع مدرسة الرجاء والتفوق الخاصة عن فتح باب التوظيف alors سلام pour une offre d'emploi هذيك emploi bon donc ندخلوا les plateformes d'accord donc ça c'est très faisable vous avez vu très bien نولوا الدوكيمون تاعنا هضرنا على les RS les réseaux sociaux les réseaux sociaux donc plateforme de recrutement شوفوا كاين عارمه les plateformes de recrutement d'accord ندخل الاولى انا صراحه انا هذا جامي درت فيها صراحه اللي خدمت بها بزاف سي امبلاتيك الله واش كان عندي ان كونط في امبلاتيك نروح لاوف دو بوا زعما باغ اكزومبل وندير فيلتر قلت لكم انا واش كان عندي ميتي فونكسيون اكسبيريونس دوموندي نيفو دو نقول كنت ندير هنا ليو دو ريزيدونس زعما ندير اورون زعما كنت ندير ولايه ديريكت ولايه شغل نحب
كل واحد وكيفاش، كل واحد بون. انا باش نلحقوا لك هنا كنت هكذا نقدر ندير ميتي، لا ماشي ميتي، اكسبيريونس دوموندي، كنت ندير 1 an 2 ans هكا سوز اكسبيريونس. باينه ما عنديش هذا وين. علاش 1 an 2 ans؟ علاش كنت ندير 1 an 2 ans؟ tout simplement parce que je pensais que j'avais assez d'expérience. علاش؟ parce que je fais partie des associations et des clubs scientifiques. كاين عفايس ماشي جميع اللي تقريهم لك، يا دي بوست على الحق. alors très bien, comme je disais, il y a des postes que نقدر نديرهم ما ماشي قرايتي، باسكو انا من الفطره ديالي عامل هكا، باسكو انا قادره على داك الشيء. كاين عيب باغ اكزومبل ريسبونسابل دان بروجي، جيستيون دان بروجي، ولا اورغانيزاسيون ايفينمونسيال، بون غادي نتكلم شويه organisation des événements. J'ai une certaine expérience, je peux pas dire عليها moi sans expérience, vous voyez. J'ai eu de l'expérience, j'ai vraiment de l'expérience et je juge, ou là les personnes me jugent, je suis compétente. كما قلنا في LinkedIn, les compétences تبعكم شكون يقولها لكم؟ روحكم. Mais vous vous sentez à l'aise, mais attention, chaque expérience est une expérience. Mais quand j'ai organisé une fois, je peux organiser une deuxième fois, je peux organiser une troisième fois. Non, je le dis toujours à dire. Une expérience, c'est une expérience. Parce que chaque expérience, ou ses paramètres, كذب عليكم. صح نقول لك j'ai organisé انا نقول لك j'ai organisé 10 événements، بصح chaque événement كنت مع عباد، chaque événement كنت مع في موقف معين، فهمتوني؟ دونك وي ça على بها c'est de l'expérience. ما عنديش دي ريبيتيشن في اكسبيريونس وحده سيميلير، لا عندي 10 fois، chaque fois c'est une fois et chaque fois c'est une expérience. Très bien. Alors je mettais ça. كنت ما نحطش نيفو دو بوست، ما نحطش نيفو ديتود تاعي، سا سير غير نكتب لك هنا ليسونس ماستر ولا ماجستير ولا دكتوراه، باسكو كون tu trouves pas du travail tu veux travailler. كل واحد كيفاش، كاين اللي شرط كاين اللي لا مي اتونسيون واحد تاني ما يقبلش واحد يحرصوا عليه، تقبل خطره زوج ثلاثه نولو نقبلو كاع تولي راشي كاع يحرص علينا. بريف كوميرسيال بيلوت هكا كنت ندخل هكا ونشوف كنت نديرهم كاع حتى نلحق اللي ديجا فيو. اوكي très bien. Alors je faisais ça. Voilà les filtres اللي كنت نستعملهم avec 36 offres d'emploi كنت نشوفهم ساعه اللي تساعدني جو بوستول. وشنو الغلطه اللي كنت نديرها؟ جو بوستولي avec un CV standard qui est une grosse ولا une erreur اللي faut pas d'erreur. conseil من عندي قال لك chercher de l'emploi c'est de l'emploi. كي تكون تحوس على خدمه ديجا راك تخدم ولكن ما تاخذش دراهم، خدام اشاك فوا على بها شغل. عندي ليكسبيريونس في الخدمه هذه تاع لا ريشيرش. الوغ باغمي لي دوك نحط لكم كاع لي سيت هذوما كاع لي بلاتفورم. الوغ كاين وحده كاين ما جبتهاش انا، ما درتهاش انا، هذيك امبلوا بارتنير ثاني خدمت بها. فوالا ال ريكروت هذوما. بون il faut savoir que امبلواتيك عندهم دي فورماسيون هامليك سبحان الله. enfin عندهم دي فورماسيون télécommunication réseau nanana, ce qui est très très bien et très intéressant. واحد il assiste surtout كي يكونوا دي فورماسيون باطل. شكون بحالكم كاين دي فورماسيون باطل اللي يحب يتعلم يلقى كلش باطل مخلاف اليوتيوب. يعني انا enfin كاين هذا j'ai fait 36000 formations. كي نقول لكم 36000 يعني صح درت بزاف، ماشي واحد جوج ثلاثه فورماسيون، درت دي فورماسيون في ديفيرس دومين. alors انا personnellement هاد السيت جامي خدمت به. Oui, donc c'est la même chose. عندي les mots-clés, عندي toute l'Algérie. ندير Alger cette fois-ci, ندير formation éducation, des formations éducation. زعما par exemple نحب نقري. enseignant de physique, formateur. كاين بزاف اللي عباد يسنترو بلا ما قراو. واش ندير؟ santé. bref هذيك سيفيا امبلوا الجيري هذا تاني جامي خدمت به. جو سي با مي هذيا غلق، كاين بزاف اللي غلقوا. alors هذايا c'est très intéressant. je vais vous montrer comment utiliser efficacement les plateformes de recrutement pour se faire embaucher. donc كاين امبلواتيك خدمت فيها، امبلوا بارتنير خدمت فيها، وخدمت ثاني بسيت تاع لانيم. الوغ تري بيان غير تجيبوا الدبلوم تاعكم ولا ما تجيبوش الدبلوم تاعكم ولا عندكم ان سارتان نيفو ولا روحوا لانيم.
دوك نسيو ندخلو لانيم. كاين بزاف اللي لقاو خدمه بلا نعمه زعما ما تقولوش. الوغ نسيت كيفاش يخدموا به، مي اون طوري كا دخلت لانيم وجبت لا ريجيون تاعي واش تابعه سيرفيس اون لين سيرفيس demandeur espace demandeur on نقول enfin espace demandeur procédure bon درت inscription en ligne mais non هايلك mais non روحي عندهم très bien زعما واحد تكون فرقله هم لك هنايا يقول لك هم لك لي ريجيون لي ريسبونسابل تليفون حاسي مسعود داكا. اوكي زعما نديرو تيزي وزو هايلك الجي. نشوف قيد قسطنطين فوالا زعما قيد قسطنطين واش فيها تضم بالخادم برموند رايس جسر قسنطينة وصحاوله داكا. نديرو واش فيها محلمه رحمانيه سويدانيه سطوالي زغاله فهمتوني. دوك تدخلنا هاد البورتاي كارتوغرافيك فوالا اسمه بورتاي كارتوغرافيك تحوسوا نتوما وين ساكنين ومن بعد تحوسوا اللي قريبه لكم رايت. هضرنا على لانيم ومن بعد لانيم عندهم واحد لابليكاسيون تاعهم اشاك فوا يحطوا بصح شوفوا لانيم اون فيريتي وشنو هي لاستوس سامبله. خطره في السمانه ديروا لها نهار ماشي ديروا لها نهار جوست بوغ سا. خطره في السمانه على بالكم باللي عندكم تقضوا شغل دو تيلور تيلور تجوزوا على لانيم اشقاو لانيم اشقاو لها هاي كارت ديدونتيتي ناسيونال ديبلوم ريفيرونس بروفيسيونيل سي في voilà présentez-vous à l'agence où il y a inscription maximum ça prend 10 minutes. Alors pour moi ça m'a pris à peu près 10 minutes mais ça l'a dit bon je l'ai pas renouvelé parce que pour le moment je l'ai pas besoin mais bon المهم جو سوي انايا معاهم كاش ما كاين ولا كاش سوسيتي تسحق يعيطوا لك خاطر عيطوا لي بصح غلطوا فيا شغل حسبت لهم نخدم حاجه وانا نخدم حاجه واحده اخرى مي بون عيطوا لي كوميم تما اوكي تري بيان. الوغ علاش مليحه هذه باسكو كاين تاني بغيت تلقاو خدمه زعما لقيتو خدمه يسقسوك واش يسقسوك يقول لك عندك دوسي فلان نقولوا فهمتوني ديجا تنقصوا عليكم بزاف فايس. تيماجيني نتوما كاين نتوما بعد بنادم واحد اخر عندكم نفس لي كومبيتونس في زوج كابابل يقبلوكم وعند كاين ما كانش غير واحد برك واش يصرى تماك الاخر عنده لانيم وانت لا كابابل يقبلوا يقول لك خلاص احنا رانا اون اورجونس اون بيزوان دو 7 بيرسون دو هاد لومبلوي يبدا يخدم غدوه يبدا يخدم زعما جاكزاجير مي بون هو عنده دوسي وانت لا tu vois malgré ça va te prendre juste 10 minutes mais déplacement et tout ça va prendre une journée. J'ai une journée ça dépend من بنادم يسكن شاري كاملين etc. donc oui précipiter les choses اسمه واحد يغاول على روحو يشطر على روحو لا نم c'est quelque chose des fois je pense que c'est un ولا par exemple تقدروا تخدموا هكا ça c'est du travail oui après vous pouvez même كاين يخدروا تاع l'assurance هذيك vous pouvez نتوما vous assurer وانا خدام جينيرالمون يا بطاطا ولا الخضره لاباس بهم صراحه. بريف نكملوا سي بون اجونس ناسيونال هذه بورتاي سي بون وكاله وطنيه للتشغيل اسمها وخدمنا فيسبوك لي ريزو سوسيو سي بون هاي لي بلاتفورم دو ريكروتمون نكملوا لي بلاتفورم قلت لكم انا جام بيرسونيلمون جامي خدمت بها هذه فريلانس هذه تاع لي فريلانس je sais pas est-ce que t'as les freelance Algerian Scientific Journal accueil intégration connexion je sais pas هذه je sais pas جبتها لكم بصح je sais pas. alors دوك هذه نحطها لكم قلت لكم كاين اللي يمشيو كاين اللي نعرفهم كاين اللي ما يمشيوش كاين اللي ما معروفين بصح جامي لقيت خدمه بهم بون اون بلاتيكسي خطره لقيت خدمه بهم enfin 2 fois enfin 3 si 3 fois j'ai trouvé du travail 3 fois très bien mais loin de ma spécialité ok ou je pouvais pas parce que déplacement en plein Covid c'était trop difficile bref mais quand même on peut dire qu'il fait quand même 3 fois يعني قلت لكم emploi des aides كيف la même chose عندهم le même concept الخاوه عندكم
هنايا ملذي تبحث عن ندخل اسم مالي كل اقسامنا تبدا انا هادوما واش ندير لهم ايبانغليهم نحطب لهم فيل خوني ايبانغليهم كل يوم جو رونتر كل يوم هادي انا نخليها للاخراني هاوليك امبلواتيك وريت لكم كيفاش هاوليك سي لا ميم شوز اوكي امبلو دي زد باي امبلواتيك دي فورماسيون دي زد هادي بون je savais pas non parce que ما كانتش هكا اي ثينك ومن بعداتيك داروها بون باي امبلواتيك المهم هادي داروها امبلواتيك المهم عندهم نفس تقريبا نفس الانترفاس امبلوا بارتنير سي في ا سي بون وهاوليك كومون يوتيليزي هذا نحطها لكم vérifier les petites plateformes voilà قلت لكم انا جاي utiliser ça je crois que c'est des géants de la recherche d'emploi en Algérie et ils ne peuvent rien donner de significatif c'est vrai par expérience مع بزاف عباد يضلوا يبوستوليو ils sont à jour ينوضوا الصبح يرقدوا في الليل بيهم يحلموا بامبلواتيك وبامبلوا بارتنير mais ils sont toujours en chômage واش تحبوا car les entreprises peuvent sélectionner d'autres blagues plus petites ou moins connues très bien faut toujours votre choix dans les nouvelles offres هادي oui هادي conseil ما تبوستوليوش بون تصدق لكم بصح vaut mieux l'énergie تاعكم تروح في جديد على القديم ne pas limiter la recherche à la taille au type de l'entreprise هادي باينه utiliser les fiches de recherche درتها هادي utiliser les mots clés صحيت vérifier هادي mots clés نقدر j'utilise les compétences تاعي l'animation parce qu'on met les critères et tout يدير لك en plus il y a de nombreux sites voilà chef de produit le développeur très bien vérifier le site de l'entreprise هذه مليحة ne pas candidater aveuglément pour un poste sans consulter le site d'abord très bien inscrivez-vous en newsletter à chaque fois il يلحقوا لكم et pour la fin vous méritez mieux faites de votre mieux I like it هذا وين لقيته يعني الواحد يقول صح يسبعد على الليل ماشي وقت العياط مي بون حسن صغير هذا كوميونيكاسيون هذا واش نديرلو سويفر عنده 138 ارتيكل نقدر ندوروها فورماسيون لينكدين بصح باش نعرفها ابري كال سنتيم هاوليك il est très intéressant donc je vais vous mettre l'article تاعو سيو بصح مازال ما كملناش صحيتو